وللقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمه سبحانه جل وعلا تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن زوجاته أمهات المؤمنين وآل بيته وعلى صحابته وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. القرآن الكريم حافل بذكر الأمثلة وبذكر وقائع لأحداث وقعت لأقوام كانوا قبلنا في الحياة وكانوا قبلنا في الإيجاد. هؤلاء وقعوا في أخطاء، هؤلاء وقعوا في مطبات يذكرهم لنا القرآن من أجل أن نأخذ العبرة والعظة. وذكر لنا مولانا عز وجل أقواما، كما ذكر لنا أشخاصا، كما ذكر لنا بعض الأمثلة التي تتعلق بمجموعة بشرية تربطها رابطة الأخوة، كما حدث في قصة يوسف مثلا، وما حدث معهم ومع والدهم. كذلك ذكر لنا القرآن في سورة سميت باسم شخص. هذا الشخص لم يكن نبيا، لم يكن رسولا، إنما هو إنسان كتب الله سبحانه وتعالى له أن رزقه الذرية، وعندما رزقه الله سبحانه وتعالى الذرية أنعم الله عليه بالخير العظيم. هذه السورة سميت باسمه، إنها سورة سبأ. فمن هو سبأ أيها الإخوة؟ رجل قيل عنه في الكتب التي وقفت عليها أنه كان من اليمن، وكان من بقية من آمن مع بلقيس، ولكن الذي حدث معه فعلا يدعو للتدبر وللتأمل، لأن القصة سجلها القرآن، وربنا قال ما كان حديثا يفترى. إذا لابد أن نتدبر مع أحداث هذه القصة وما حدث مع هذا الرجل. إذا قلت سبأ هو الأب الأول ورزق ذرية. هذه الذرية كتب الله سبحانه وتعالى لها أن تجتمع في قرية في اليمن، فرزقها الله سبحانه وتعالى آية في الرزق، ورزقه جنة كانت آية في الجمال، وآية في الثمار، وآية في طيب الماء وطيب الهواء. فقال تعالى: لقد كان لسبأ في مساكنهم، وفي قراءة حفص لقد كان لسبأ في مسكنهم آية. وعندما يقول الله سبحانه وتعالى هنا لقد كان لسبأ في مساكنهم آية، نقول مثلا كان فلان آية في الذكاء، فلان آية في الجمال. ماذا نقصد؟ نقصد أنه يملك جمالا خارقا ملفتا للانتباه، ذكاء غير عادي تميز به. هنا لقد كان لسبأ في مساكنهم آية. ما هي هذه الآية؟ جنتان عن يمين وشمال. ولاحظ الله عز وجل وصف البساتين بالجنة. لماذا سميت الجنة جنة ودخل جنته وهو ظالم لنفسه؟ لأن الإنسان حين يلج في البساتين يتغطى عن الأنظار فيتلبس بصفة الجان الذي لا يظهر. فالجنة والجنة والجان هو التستر وعدم الظهور، والبستان وصف بالجنة
ولهذا اختلف أهل العلم هل الجنة التي كان فيها آدم هي الجنة التي ذكرت جنات عدن يدخلونها جنة الخلد التي قال فيها تعالى خالدين فيها، أم هي جنة هي بستان ودخل جنته؟ إذن ليس بالضروري الجنة هي جنة الخلد، دخل جنته وهو ظالم لنفسه. وكذلك قال القرآن أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. هنا وصف ما عندهم من ثمار ومن بستان بالجنة. المهم، لقد كان لسبأ العائلة كلها في مساكنهم، قيل كانوا 10 أولاد، آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. ربنا سبحانه وتعالى حين يسدي النعم وطيب الرغد والرزق ويكرم عبده، المطلوب أن يستقبل نعم الله بأن يأكل من رزق الله، هذا رزق ونعمة من الله، وأن يقابل هذه النعمة بالشكر، أي أن يحترز ويحافظ على هذه النعم، يحرزها في ماذا؟ في كنف الشكر. أعظم شيء تحفظ به النعم هو شكران النعم، وشكران النعم من الزوال بأن تبذل الحق الموجود فيها، بأن لا تبذرها، بأن لا تعطيها للسفهاء. قال تعالى بلدة طيبة ورب غفور. يقول أهل العلم في التفاسير كان لها هواء طيب ما فيهاش حتى الجراثيم اللي تضر الناس وتضر النبات وتضر الفواكه، بل كانت المرأة إذا أرادت أن تخرج قطوفها دانية، تضع على رأسها دلوا أو صحنا، فإذا مست برأسها القطوف الدانية سقطت وامتلأت دون عناء. بل قالوا كان الرجل إذا مرض ودخل هذه القرية فإنه يشفى. لماذا؟ لهوائها الطيب، لا يوجد شيء يعكر حياتها، لا يوجد إيذاء، أكرمها الله سبحانه وتعالى. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. ربي سبحانه يعطي لمن يشاء، لكن هذا الخير كله لم يقابل بالشكر الحقيقي. قال تعالى فأرسلنا عليهم سيل العرم. سيل العرم قال أهل التفسير هو سد مأرب الذي بني على أيام بلقيس، وكان سدا عظيما فانفجر عليهم، وقيل أنه الواد، وقيل أنه الماء من المطر الغزير، المهم فيضانات. سيل العرم هو الماء الغزير. قال وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل من سدر وشيء من سدر قليل. الذي حدث معهم أيها الإخوة هو عقاب من الله سبحانه وتعالى حين بدل حياتهم من هذه النعمة إلى شيء آخر تماما. ولكن اسمحوا لي أيها الإخوة قبل أن أشرح ما الذي حدث معهم، دعوني أنتقل إلى الآية الأخرى، لأنها ستذكر جزئية نعيم عظيم يضاف إلى النعم الأخرى التي ذكرت. قال تعالى وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا. لاحظ من بين نعم الله سبحانه وتعالى أن الله عز وجل جعل بين قريتهم في اليمن وبين القرى التي باركنا، يعني على مستوى بلاد الشام أو على أرض تصلهم حتى للشام. قال وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة. ما معنى قرى ظاهرة؟ أي وفرنا لهم إضافة إلى مدينتهم التي كانت فيها جنة عن اليمين وعن الشمال، وهذه البلدة الطيبة وفرنا لهم أيضا قرى ظاهرة.
أي لا يحسون بوحشة، كل شيء متوفر أمامهم، وقرى ظاهرة. قال احنا المثل الجزائري يقول الله يجعل لي في كل ثنية ولية، بمعنى أينما ذهبوا وجدوا المتكأ ووجدوا العلاقات مع أفراد أسرهم، رحمهم في أسرهم الممتدة، وجدوا معارفهم، يعني ما شاء الله. قال تعالى: وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير. يعني جعلنا الفجاج وجعلنا الطرق، حتى مجرد أيها الإخوة وجود قرى قريبة من بعضها البعض، ثم وجود السبل والفجاج. أنتم تعلمون نعمة الطرقات ونعمة الفجاج حين نصل إلى الأقارب وإلى الأحباب بسهولة. أحيانا القرآن يشير إشارات ضمنية نحن لا نفهمها لأننا نقرأ الآيات بسرعة. ثانيا قد لا نعتبرها نعمة، فإذا انقطع ذلك الجسر الذي نمر عليه يربطنا بأهلنا وذوينا، أو يربطنا بمكان عملنا أو دراستنا، نحس جميعا بعظمة هذا الجسر الصغير الذي وضع على النهر أو على الوادي. إذا انقطعت الطريق بسبب فيضان أو أشغال، فصعب علينا المسلك للوصول بزيادة كيلومترات أخرى أو بطريق غير معبدة، أحسسنا بالنعمة. ربنا يذكر هذا، يذكر بأن مجرد وجود التواصل سبلا فجاجا لعلهم يهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. نعم، هذه كلها نعم أيها الإخوة، ولكن يا سبحان الله كثيرا ما ننسى وكثيرا ما تمر علينا النعم فلا نعقلها ولا نتدبر فيها. هؤلاء قال تعالى: وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها، وأرض الشام كلها بركة واليمن منها، قرى ظاهرة. قال: وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وفر لهم نعمة الأمن، إضافة إلى الجنتين، إضافة إلى الماء الزلال، إضافة إلى الرزق، إضافة إلى كل الخير، إضافة إلى الطرقات، إضافة إلى القرى الظاهرة، إضافة إلى القرب بينهم وبين رحمهم وأحبابهم وذويهم. قدر فيها السير وسهله وجعل صبغة الأمن طابعة لحياتهم، حتى إن توفرت الطرقات، حتى وإن توفرت السبل، حتى وإن توفرت القرى الظاهرة. لكن إذا كان الخوف، إذا سلب الخوف، لقد بلغ الخوف بالصحابة أن حذيفة كان يقول في غزوة الأحزاب: وكنا لا نأمن على أنفسنا أن نخرج للخلاء. وقد عشنا هذه الفترة في التسعينات، لا أحد يستطيع أن يخلص إلى الخارج في فترات معينة أو الذهاب إلى المسجد دون أن يخاف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم ماذا؟ آمنهم من خوف. لكن أيها الإخوة كيف استقبل هؤلاء حتى نعلم لماذا قال تعالى فأعرضوا؟ لماذا قال فأرسلنا عليهم سيل العرم؟ لماذا دمر عليهم كل شيء؟ فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا. وفي آية تقرأ في قراءة أخرى ربنا بعدت بين أسفارنا. بالله عليكم أيها الإخوة، عندما كثرت النعم فيما بينهم تحاسدوا وتباغضوا وتنافرت قلوبهم، وكره بعضهم أن يرى أخاه أمامه، بل وسئموا من أن يجدوا كل شيء قريب أمامهم، فدعوا دعاء أغرب من الغرابة. أيها الإخوة، هل رأيتم إنسان يسهل الله عليه موارد الرزق والسير في الأرض بأمان ويدعو بأن يباعد بينه وبين الناس ويباعد بينه وبين هذه القرى؟ دعاء عجيب، دعاء غريب أيها الإخوة، أن تقول يا رب باعد بيني وبين مصالحي. قال فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا. ولهذا قال تعالى وظلموا أنفسهم. يا أخي، أنت عندما تسير في سفرك أما وجدت كيف تحس بوحشة عندما لا ترى الأنوار في الطرقات،
فتأنس لمجرد رؤية محطة بنزين أو مقهى ذات اليمين أو فندق ذات الشمال، تحس كلما رأيت إنسيا، كلما رأيت محلا إلا وتسربت الطمأنينة. أما الطريق الوعرة الطويلة بدون ناس وبدون مساكن فإنها تبعث على ماذا؟ على التوجس والخيفة. هؤلاء دعوا أن يباعد الله بين أسفارهم. وأحيانا نحن أيها الإخوة تجد الإنسان يغضب، يقول لك والله نروح ونخليها لهم، نروح ونبعد، كأن رؤية ابن العم وابن الخال والأحباب والأخوال والأعمام كأنها نقمة، يريد أن يكون بعيدا والعياذ بالله. نعم، ضيق في النفوس. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا، قال تعالى وظلموا أنفسهم. ماذا كانت النتيجة؟ فجعلناهم أحاديث. كيف جعلهم الله أحاديث؟ نعود إلى الآية. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم، الجنات اللي كانت فيها الرزق، جنتين. لماذا سماهم جنتين هنا؟ أسلوب تهكمي. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه فبشرهم بعذاب أليم، رغم أن البشرى من المفروض وبشرناه بغلام حليم. هنا التهكمي قال الجنة اللي ما عرفتوش تحافظوا عليها وما عرفتوش تشكروا الله سبحانه وتعالى حقيقة الشكر، فإن الله سبحانه وتعالى بدلهم بعد أن جاء الماء فأغرق كل المحاصيل جنتين ذواتي أكل. نعم هو أكل، لكن ما هو؟ خمط، شجر الآراك يابس، شجر الآراك، وأثل، شجر لا نفع منه ولا ظل، خشب لا ظل فيه، وشيء من سدر قليل. اللي يأكلوه هو عبارة عن نبتة سدر، ولكن السدر طعام طيب ولكن المحصول قليل بعد أن كان كثير. فتصور هذه الحالة. لهذا قال تعالى ذلك جزيناهم بما كفروا. ما هو الكفر هنا؟ ليس بالضروري أن يكون الكفر المخرج عن الملة، ليس بالضروري أن يكون الكفر الناقل من الإيمان إلى الكفر ومن التوحيد إلى الشرك، إنما هو كفران النعم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. هذه الصورة التي ذكرها مولانا عز وجل لهذه العائلة قابلتها في البداية صورة الذي يستقبل النعمة ولكنه يشكر، آل داود. قال تعالى ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. انظروا اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. إذن هذه الصورة صورة من استقبل النعم فشكر رغم أنه من القلة ولكنه شكر، وطبق الشكر عمل، والشكر عمل قبل أن يكون قول. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. لكن القرآن انتقل إلى مشهد ذكري من استقبل النعمة فلم يكن كما كان آل داود وآل سليمان، لم يعملوا شكرا وإنما كفروا. فقال تعالى ذلك جزيناهم بما كفروا، أي بما كفروا حين استقبلوا النعم فكفروا بها والعياذ بالله. ربي يقرب لك عائلتك ويقرب لك القرى ويدير لك الأرض ويدير لك السبل ويدير لك الطرقات ويكتنفك برحمته بأمنه، تقول له ربنا باعد بين أسفارنا والعياذ بالله. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور؟ نعم جزاء وفاقا. لهذا قال تعالى في آخر الآيات فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم. قال تعالى فجعلناهم أحاديث. في القرآن
إذا جاءت أحاديث جاءت بصيغة الذم. ولهذا المثل العربي يقول لك تفرقوا أيادي سبأ. فاليوم كل ما تشوف عائلة تفرقت، وكل ما تشوف فاميليا تفرقت، تشوف رحم تمزق، تشوف قوم تمزقوا، مدينة تمزقت، إلا وتقول لهم قال المثل العربي تفرقوا أيادي سبأ. وفعلا منهم من ذهب إلى سوريا الآن، إلى أرض الشام، إلى سوريا، منهم من ذهب إلى الحجاز، منهم الأوس والخزرج أصلهم من سبأ بني العمومة، وتفرقوا في القبائل العربية كلهم. قال تعالى فيما بعد فجعلناهم أحاديث. صارت الناس كلها ديرتهم عبرة، غير يشوفوا فاميليا تفرقت يذكروا المثال هذا. إذن المثل تفرقوا أيادي سبأ يا إخواننا هو نفس المثال اللي راه موجود اليوم، راه موجود في العوائل، موجود في الفاميليات، موجود في الأسر، موجود على مستوى الآحاد والأفراد والعوائل والأقوام والقبائل، وموجود على مستوى الدول والأمم، على مستوى الشعوب. تفرقوا أيادي سبأ. أليس هذا حالنا أيها الإخوة؟ إذن التفرق يأتي من عدم استقبال النعم بالشكر، وربنا سبحانه وتعالى قادر على كل شيء. والعياذ بالله أن يصيبنا عذاب من الله سبحانه وتعالى، ويكفي التفرقة عذاب. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. قال تعالى فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. الناس لما تجتمع على طاولة واحدة يقول لك والله يرحم زمانا كنا ذراري كنا ناكلوا البنات والولاد، واليوم تمزقنا. الحياة تقتضي أننا نتفرق على مستوى تدبير الشؤون الخاصة، كل واحد عنده بيته، استقلالية، بالعكس تولي الحياة حلوة وطيبة. لكن العيب هو التدابر والتناجش والتحاسد والتحاقد والتباغض. نعم عجيب، هل عندما يعيش كل أخ وحده مستقل في بيته، لأن ما نقدروش نبقى في بيت وحده، ولكن لماذا نمزق كل ممزق؟ لماذا لا نجعل لأنفسنا مساحات لقاء، مرة في بيت ومرة في بيت، يزوروا الأخوات، يجتمعوا عند الكبير، يجتمعوا عند الصغير، تلتقي الأسرة مرة في الأسبوع، مرتين في الأسبوع، مرة في الشهر. اليوم عيب علينا يا إخواننا، ما هذا التشرذم، ما هذا التفرق؟ نحن نقرأ القرآن ولا نعتبر. ألسنا نحن على مستوى العائلات اليوم مثل سبأ؟ مثل سبأ. كم من جد راه مثل سبأ، وكم من أب راه مثل سبأ. نحرصوا على الماديات ونمزقوا أوصال المحبة والأخوة اللي بيناتنا. لهذا الرحم تشكون إلى الله عز وجل. قال تعالى ومزقناهم كل ممزق. لكن ننظر نهاية الآية، نهاية القصة، حتى تعتبر إن في ذلك لآيات، عبر وحكم، لمن لكل صبار شكور. صبار على وزن فعال، صيغة مبالغة، شكور على وزن فاعول. لماذا صبار أيها الإخوة؟ لأن العلاقات تتطلب صبر، خاصة العلاقات الرحمية. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة، ممكن جدا تكون فتنة. ولهذا أيها الإخوة قال لكل صبار شكور، يشكر نعم الله سبحانه وتعالى كما ذكرت في استقبالها وآدائها كما أمر الله سبحانه وتعالى. حصنوا نعم الله بشكر النعم، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن ينتفعون بمثل هذه القصص والقصص القرآن عموما، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وللقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان.